الوصفة الطبيعية لكل الأطفال اللي عندهم قل من 3 سنين. الوصفة الطبيعية الشهيرة ديال الدكتور عماد اللي فيها اللفت، لأن اللفت فيه فوائد كبيرة على الصحة ديال وليداتنا وحتى على الصحة ديال الكبار. إذن اللفتة كنحكوها في واحد المقلة، كنضيفوا ليها معلقة كبيرة ديال العسل الحور أو السكر سنيدة كنخلطوها كنقليوها فوق المقلة حتى كتقلى مزيان، وكنعطيو الوليد ولا البنيته ديالنا تاكلوا. أو كنحفروا واحد شويه من الداخل ديال واحد اللفته، كنديروا فيها السكر وكنخشيوها في الفران حتى كطيب مزيان وكتسيح وكنحسوا بها تحمرات، وكنخرجوها وكنعطيوها للوليد ولا البنيته ديالنا تاكلها. وهذه المساله كنعاودوها لهم 7 ايام حتى ل 10 ايام بطريقه امنه، وان شاء الله الصدر ديالهم كيخوى، وهذه كتعاونهم حتى على المناعه.